وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مماثل له لا بلد ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأيدنا ومؤيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وكريمنا مخدومنا ومعصومنا ومقسومنا ومحبوبنا ومطلوبنا وموجودنا ومعشوقنا وأجدر الخلق جديرنا هو جم المناكب أعظم الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأطهر الخلق وأطيب الخلق وأفصح الخلق وأبلغ الخلق وأبلج الخلق وأرشد الخلق وأمجد الخلق وأعلم الخلق وأحلم الخلق وأقرب الخلق وأعرف الخلق وأولى الخلق وأعلى الخلق وأفضل الخلق وأول الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والعناية والحقاية والإمامة والأمانة أعلانا وأولانا وأجلانا وأزهدنا وأخترنا وأكبرنا وأولنا وآخرنا وظاهرنا وباطننا أخمر أنور أجدر أحسن أكمل أفصح أنسب أجشد أبلج أول آخر ظاهر باطن أعرف أقرب الله ثم نشهد أن محبوب ربنا وصمدنا وندلنا وجدلنا ورونق جدراننا وتبريق وجودنا وقرة أجوننا وتطهير صدورنا وتنوير قلوبنا والسبب تخليق مخلوقات كلها توجہ پوری اس طرف رکھیں، کوئی شور شرابہ ہو تو اس طرف بھی نہ کریں، تو یہ ذرا زیادہ نوٹ بھی نہ پھینکیں، سنگیاں دی توجہ بھی تو میری بھی نوٹ والے پاسے ہو جائے گی۔ ہون تک جتنے دیتے نے یہ سارے اتنے محلے دی کسی مسجد وچ دے دین، چک لو۔